الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيت نهضر معكم على معادلة الشواهد من طرف وكالة ويلز. بعض الإخوة تيسولوني اشنا هما كيفاش غادي نصيفطو الدوسي، واش نصيفطو في ملف واحد في كل شيء كيفاش. أنا اليوم غادي نوريكم كيفاش تصيفطوه بالطريقة الصحيحة اللي بها إن شاء الله الدوسي ديالكم يدوز. دونك تناخدو شهادة البكالوريا ديالنا، كنديرو ليها كوبي من الوجهين، وكنطلبو من الأكاديمية توجد لينا بيان النقاط أو رولفي د نوت. رولفي د نوت خاص يكونوا فيه 3 سنوات ديال الثانوي، يعني جدل المشترك، السنة الأولى بكالوريا، السنة الثانية بكالوريا، ويكون كاشتي من عند الأكاديمية. الكاشتي خاصو يكون بالفرنسي، والتالي ماتيغ خاصو يكونوا بالفرنسي، حيت كندا أو ويس كترفض لي دوكيمون اللي ما فيهمش الفرنسي ولا لونجلي. الا كانت فيه العربيه خاصك تراديكسيون، وحنا كنعرفوا بان التراديكسيون حتى هي كتكلف يعني رسوم الترجمه او مبالغ الترجمه، والواحد يطلب الدوكيمون ديالو اون فرونسي ويتهنى. كنجيبوا هاد لي دوكيمون بجوج وكنديروهم في جوات البرا اللي تيكون سيري. شكون اللي تيسدوا لينا؟ تتسدوا لنا الاكاديميه. تنطلبوهم نقول لها عافاك راه بغيتك تسد ليا جوات البرا ديالي باش نصيفطو لويس، وتيسدوا ويدير الكاشي ديالو فوق السده. حيت هاد جوات البرا الا جا محلول لويس ولا ما مسدودش ما مكاشطيش غادي يرفضوا عليك ويقولوا لك عاود ردو. وحنا كنعرفوا بانه التريتمون ديال ويس كياخذ بعض الخطرات من شهر حتى لشهرين، يعني الواحد يقدر يبقى يتسنى شهرين وفي الاخر يردوا ليه الدوسي ديالو لسبب بسيط بحال هذا، يعني خصنا نتفاداوه. هذا بالنسبه للثانوي. بالنسبه للتعليم العالي لا ميم شوز، تنحطوا الدبلوم ديالنا كوبي ديالو وكوبي ديال بيان النقط. بيان النقط خاصنا نحطوا السنوات كاملين، يعني الاولى والثانيه والثالثه والرابعه والخامسه على حساب كل واحد الدبلوم ديالو. كنحطوا داكشي كامل وكنحطوه في جوات البرا لي سيلي. هنا انا داير غير اكزومبل ليكم، حيت جوات البرا انا ما مساليش باش نوريكم. لا ميم شوز، خاص الطومبون يكون اون فرونسي، لي ماتيغ اللي مكتوبين اون فرونسي والكاشي اون فرونسي. كنجمعوهم تنساليهم بجوج وكنحطوهم هكا في ان سول دوسيي اللي كنصيفطو لويس. حنا دابا غادي ندوز نشوفو كيفاش ابخي كيفاش تصيفطو الدوسي ديالكم وتخلصوا سيغ انترنت. دابا الدوسي ها هو واجد في الجويان ديال البرا بجوج. غنوريكم دابا كيفاش تصيفطوه عبر الانترنت. من بعد ما تنكونوا درنا لي دوسي ديالنا في لونفلوب سيلي، تنجيو لو سيت ديال ويس اللي غنخلي لكم لو لين ديالو في صندوق الوصف. دونك تنحلو اون سيسيون ديالنا، ندير نوفو كونديدا، دونك كومونسي، تعطينا المراحل اللي تيدوز منها الدوسي ديالنا. هاد لو سيت هذا تيخول لينا البايمون، يعني نخلصوا لو سيرفيس ويس و ميم طون نتبعوا الدوسي ديالنا فين الحق اللي تندخلوا المعلومات اللي فيه باش يجينا لو دوكيمون ديال ليكيفالونس ديالنا اللي تتبريباري لينا ويس. عموما هاد البيريود هادي كي قلنا قبيله كتاخذ ما بين 1 موا حتى 2 موا على حساب ليطا ولا لي دوكيمون ولا s'ils peuvent vérifier facilement les documents اللي صيفطوا ليهم. وداكشي باش تنأكدوا على طريقه اللي نبريباريو بها لو دوسي ديالنا. دونك ندوزو بريزونتي اون دوموند مانتونون. هنا تيقول لك واش بغيتي ليفالياسيون بوغ لو كندا او الولايات المتحده. كي قلنا ويس تطلق ليهم بجوج، حنا بوغ لو كندا دونك غادي نختارو كندا. هنا كيعطينا لي 3 شوا. الاول بالنسبه للناس اللي بغاو يكملوا القرايه او الخدمه، الثاني بوغ ليميغراسيون، الثالث بالنسبه اللي عندهم بيخدموا في الفلاحه. هذا سيستم جديد. دونك نبداو هنايا ديال ليميغراسيون، تيعطينا نكرييو الكونت ديالنا، تندخلوا المعلومات كامله اللي خصها تكون صحيحه، وواحد ما يصيفطش وما يديرش البايمون حتى يتاكد انه
المعلومات صحيحة وصحيحة جدا. دونك الواحد غيدخل المعلومات ديالو واحد من ورا واحد. من بعد ما تنكونو دخلنا هادوك المعلومات الأولية كليكيو على نيكست، تيعطينا هاد لاباج حتى هي كندخلو فيها معلومات إضافية علينا، لادريس ديالنا. هاد لادريس مهمة ردو ليها البال، حيت هي فين تيصيفطو ليكم ان دوكيمون بابيي ديال ليكيفالونس ديالكم. تيصيفطو ليكم وحدة باغ ايميل، والثانية تيصيفطوها ليكم عبر البريد. وانتوما عندك الحق تشوازي واش بريد سريع ولا بريد عادي. حتى البريد عادي راه تتوصل. انا صيفطت البريد بالبريد عادي ووصلتني الحمد لله ترونكيلمون. دونك تتعمر المعلومات، كليكي على نيكست. من بعد ما تنكونو دخلنا المعلومات الشخصية تجي المرحلة الأهم، وهي مرحلة إدخال المعلومات حول القراية ديالنا أو لي فورماسيون اللي عندنا. دونك كتجي يعطيوك كونتري اوف ايديوكيشن المغرب، النوع ديال القرايه. حنا بندخلو دابا غير بالنسبه للبكالوريا، المدرسه الثانويه بالمغرب، اسم الثانويه فين قريتي، النوع ديال البكالوريا اللي خديتي، وكتعاود تدخل ثاني الاسم و... والاسم الشخصي والاسم العائلي. الاسم الشخصي والاسم العائلي خاصو يكون مكتوب كي مكتوب عندك في الباك. يعني حيت بعض الناس تتكون عندهم محمد مكتوبة ام دي ولا ام او دي ولا شي حاجة. خاص الاسم اللي عندك في البكالوريا يكون هو نفس الاسم اللي بغيتي تكتب، باش ما يعتبروش غلط. سنة ديال فين تخرجتي، والسنوات، العام فاش دخلتي والعام فاش خرجتي. كتجي تكليكي على سيف، يعني حفظ. من بعد ما تكونوا كليكينا على سيف تتبان عندنا هنايا نتحققوا منها انه لانفورماسيون على لا فورماسيون اللي قرينا راه دخلات. دونك تشوفوها. بغيت ايديتيها، سيتادير نبدل فيها شي حاجه، كليكي هنا وبين نمسحها نقدر نمسحها. الا بغيت نزيد لا فورماسيون سوبيريور اللي عندي تنكليكي على اد انذر كريدنشال، كليكي عليها. فوالا هي كتطلع هي لاباج اللي ندخل فيها المعلومات. وكي دخلنا قبيله الباك نعاودو ندخلو لا فورماسيون سوبيريور اللي عندنا، او الدراسه العليا اللي عندنا. دونك الدوله فين قريت، اذا كانت تختلف على الدوله اللي قريت فيها في الاول، او بحال بحال فاصون خصني ندخلهم بجوج. المغرب، القرايه واش باك اخر دوزتو ولا دراسه عليا. دونك ندخل الدراسة العليا ديالي، اسم المدرسة. هنا غادي تلاحظوا أنه تتعطينا دي بروبوزيسيون، يعني واش تتقول لينا واش هاد المدرسة إلا دخل شتو تتبان هنا اون ليست ديكول اللي تتعطينا. إلا ما كانش نقدر نكتبها مانيوالمون. باغ اكزومبل ايكول سوبيريور اي ديفونس اي. من بعد ما تكونوا كليكينا على اد كريدنشال، انذر كريدنشال، تجينا لا ميم باج اللي دخلنا فيها الباك خاوية. تندخلو فيها تاني المعلومات، يعني فين قريتي، سميت لا فورماسيون، الكلية أو الجامعة أو ليكول اللي قريتي فيها. يسولك هنايا واش هادي سيتي دكتوراه ولا لا. لا باغ اكزومبل سيتي ليسونس، وتدخل المعلومات وتكليكي على سيف. من بعد تنكونو كليكين على سيف تيبانو لينا تاني تتزاد هذيك لا فورماسيون الثانيه اللي زدنا، لا فورماسيون سوبيريور. كما حتى هي تعطينا الامكانيه نيديتيوها او نمسحوها. دونك تتكون عندنا هنايا كاينه عندنا شي فورماسيون ابخي مثلا هاد ليسونس اللي درنا هنايا اون ميتريز ولا دكتوراه ولا شي فورماسيون وحده اخرى حتى هي ريكوني باغ ليطا تنديروها هنايا. هنا لي فورماسيون سورتو ديال ليطا. فوالا نكليكيو على نيكست. لما تنكونو كليكينا على نيكست تعطينا لاباج ديال لي ديستيناتير، الناس اللي بغينا نصيفطو ليهم هاد ليكيفالونس. اوتوماتيكمون تعطيونا انت، يعني السيد اللي صيفط لا دوموند، وتعطيونا سيرفيس ايميغراسيون. هنا يقدر تزيد اون اوتر انستيتيوسيون اللي الا احتاجتيها، ولكن هنا خصك تخلص عليها. حنا غنديرو لي دو ديستيناتير ديالنا، انا
وليميغراسيون سي تو. ونكليكي لا نيكست. هنا كيعطيونا ليفاليواسيون ديالنا لاش لايقة، تيعاودو يفكرونا شنو اختارنا. هنا اختارنا انه ليفاليواسيون ديالنا بغيناها ليميغراسيون، تعطيونا معلومات على لا ديوري ديال التريتمون. حاليا الله يجيب العفو من هاد الكورونا اللي كاينه او هاد البلاء اللي تصابنا به، الله يرحمنا. لو ديلي هما كاتبين 35 يوم، مي عموما كيفوتو هاد لو ديلي هذا فيو انهم خدامين بافكتيف ريدوي. فوالا هنا تيقولوا لنا شنو هو لي زوبسيون اللي تيكون عندنا، انه غادي يصيفطوا لينا ان رابور بي دي اف يعني باغ ايميل كي قلنا، و ان رابور يوصلنا بابي لو ميم مي بابي، انه غادي يمشي سيرفيس ايميغراسيون. البابي ها هو اللي قلنا عليه، ويكون عندنا رابور ديالنا سو فورما الكترونيك من بعد الا بغينا نستعملوه. و لو بري هو 220 دولار. دونك 220 دولار الا ضربتوها في 7.66 راه كتجي بواحد كاع حنا نقولو 8 دراهم، سا ديبون الطو ديال ليشونج اللي كاين. دونك 220 غضربوها في 8. فوالا ونكليكي على نيكست. هنا كتجي الطريقة ديال كيفاش نتا بغيتي توصل بهداك لو دوكيمون بابي. واش طريقة ستوندار يعني خصك تخلص عليها 10 دولار، او طريقة فيها تراكين. تراكين هو ان سيستيم كي تو بيرمي دو سويفغ هداك الدوكيمون ديالك فين لحق، يعني تتخول ليك الدوكيمون ديالك تعرفو فين كاين. مثلا راه حيت لونفوا ما تيكونش ديريكتومون باغ اكزومبل شمال افريقيا كسوا المغرب او الجزائر او تونس، يقدر يمشي لونفوا حتى للانجليز، من الانجليز يمشي لفرانكفورت في الالمان، من الالمان لفرنسا بوتيتر عاد يجي عندك. دونك انت لو دوكيمون ديالك تعرفو فين مشى. بار كونطر اونفوا عادي ما تقدرش تعرفو حتى تيلحقك. وانا اللي زعما اللي عارف لادريس ديالو ما غيتحولش منها، او ما عندوش مشكل في لادريس فايتين تيجيوه برا الفاكتور تيجيبها ليه، ولا عنده بواط في لابوست. انا زعما جو ريكوموند هادي رخيصه و ترونكيل، حيت حتى انا وصلتني هكا ترونكيل مو كي قلت لكم في الاول. ولي ديستيناتير تاني هو لي سيرفيس ايميغراسيون، هذاك تيصيفطوا ليه ان ايميل هما منهم ليه. دونك يا با دو سوسي باش انت فاش تصيفط لو دوكيمون ديالك مع الدوسي ديال اونتري اكسبريس ولا مع الدوسي ديال كونديدا دي بروفانس، تيكون عندهم ديجا هما لو دوكيمون، يعني راه مصيفطينو ليهم الناس اللي تيثيقوا فيهم. فوالا ونكليكي توجور على نيكست. من بعد ما تنكونو كليكينا على نيكست تيعطيونا لا ليست دي دوكيمون ا انفويي لويس، لي دوكيمون اللي بريبارينا في الاول اللي درناهم في لي زونفلوب. راه غادي تشوفوا هنايا يعني لي ديسان اللي دايرين باش يسهلوا على الناس يتفهم انه ليكول خصها ديرو في جوات البرا. جوات البرا يعطيوه للسيد وصيفطو، سينو السيد مشي لليكول و ليكول اللي كتصيفطو نيشان. ما بيان سور عموما الناس ديالنا ما تيبغيوش يصيفطوا ليكول تصيفط ليك، دونك تنتبعوا هذيك لا بروسيدور انك ديريه لي جوات البرا هو يسيري عليك وتصيفطوا نتايا لي دوكيمون كي قلنا في الاول. بالنسبه للباك البكالوريا كوبي ديالها و لي ريليفي دو نوت لي ميم لي دو كاشتي بالفرونسي من عند الاكاديميه ديالك، هذه ضروريه. ولا ميم شوز بالنسبه للدبلوم. هنايا كاينه واحد دوكيمون فاكولتاتيف يعني كاينه با نيسيسير اللي تيعاونكم حتى هو يقدر تعمرو تعطيه ليكول ديالك الا كان تيتفهمو يعمروه ليك، الا ما عمروش ليك زعما ماشي ضروري، انا ما صيفطوش يا با سوسي. دونك تتعمرو هي راه مكتوبه فيه فاكولتاتيف ها هي هنايا، دونك سي با نيسيسير. اي هو تيعاونك سي ليست دو كونترول دي دوكيمون ا سو ميتر، يعني لي دوكيمون اللي صيفطتي تتعاونك في الفيريفيكاسيون ديالهم باش ما تنساش، ولا الا كنتي مستريسي ما تنساش سي تو. دونك تنجمعو هذاك لي دوكيمون كاملين ونصيفطوهم لهاد لادريس. انا تنأكد على انه لونفوا خصو يكون فيا شي اونتربريز اللي عندها تراكين، بحال ما نعطيش نديرش اشهار لشركات، ولكن معروفين شركات اللي تيديروا ترونسبور غابيد في لو موند كامل. هاد لو نيميرو هو اللي غادي يعطيوه لينا فاش نديرو البايمون. لادريس هي هادي وضروري هاد لو نيميرو. انا جو ريكوموند انه الواحد فاش
يدير البايمون. دابا نشوفوه كيفاش. هادي يدير ليها امبريم ايكرون ويقطعها ويلصقها فوق لونفلوب باش ما يغلطش، باش تمشي مأكد. فوالا، ونكليكيو على نيكست. من بعد تتجي المرحلة ديال لا سانتيز او ريزومي ديال لي زانفورماسيون اللي دخلت. هنا تنريكوموندي الناس يقراوه، ما يقولش انني دخلت داكشي كوريكت، نعاود نقراه ما فيها باس باش نتاكد انه لي زانفورماسيون اللي دخلت راهم كوريكت وصحاح، باش ما يتعطلش ليا لو دوسيي ديالي ونضيع الفلوس ونضيع الوقت ونضيع بزاف ديال الحوايج. دونك لي زانفورماسيون تنقراهم بوتي ا بوتي. انا جو ريكوموند الواحد يكون بوحدو، ما برزطينوش الوليدات ديالو او الاخوت ديالو او لا فامي ديالو، يقراهم ترونكيلمون، حيت لي زيرور هنايا تياخدو الوقت وتياخدو الفلوس بجوج. دونك ابخي كتجي لهنايا كتسولك واس واش انت موافق بان واس تقلب يعني لا فيراسيتي ديال لي دوكيمون اللي صيفطي، يعني الصحه ديال لي دوكيمون اللي صيفطي. ضروري خصك تكوشي وي، حيت بارفوا واس تتقول لك يقدر واس الا شكات فشي دوكيمون تكتب يعني ديريكتومون لي كول اللي صيفطات هذاك الدوكيمون او سنات فيه. يعني الواحد ما يحاولش يغش، ما يحاولش يكذب، حيت سي دونجورو. ويقدر هاد لانفورماسيون الا كذبتي فيها تخلق لك مشاكل في الدوسي كامل ديال ليميغراسيون، واحد اللي ما عنده ما يدير بها. فوالا، دونك هنايا تنقول ان الويست راه قدرت تكونتاكتي لي زيكول لي بريباراو ليا هاد لو دوسيي. آه، انا عاطي لي زانفورماسيون كوريكت انسي دو سويت. دونك كليكي عليهم هذا وكليكي على نيكست. باش تكليكي على نيكست يجيو يسولونا واش انت مقيم بكندا او غير مقيم بكندا، حيت الناس اللي مقيمين بكندا عندهم دي طاكس وشي حاجه تيخلصوا فيها. انت مش باقي في شمال افريقيا او في البلد ديالك، كتكليكي على I'm not a resident of Canada. دونك فوالا نكوشيها وندير continue. اذا تنكليكيو على continue تجي المرحله ديال البايمون، يعني البايمون ديال السيرفيس ديال واس. هنايا تعطيك ريزيمي ديال داكشي درتي في الاول. بما انني اخترت envoi normal donc 10 دولار، و لو تريتمون ديال لو دوسي بور ليميغراسيون سي 220. لي طاكس حيت انا كوشيت انني غير مقيم بكندا دونك سي زيرو، لو توتال سي 230. البايمون يقدر ديرو باغ اون كارت دو كريدي. كارت دو كريدي بالنسبه للناس اللي في المغرب سورتو انا هو اللي كنعرف، اللي عنده كارت انترناسيونال ماكتيفي فيها لا دوطاسيون توريستيك راه يقدر يكوشيها ويخلص. بوغ لي شيك دابا واس ما تيديروش تيتخلصوش به في لي سيركونستانس اللي كاينين دابا والمشاكل ديال هذا، دونك elles peuvent pas être payées بالشيك او لونفوا بويستيرن يونيون. انا جو ريكوموند لي كارت دو كريدي تتكون ترونكيل ودير البايمون ديالك وتكليكي على سابميت. دونك هنا تتجي مرحلة ديال البايمون. بايمون ديال لو مونطون ديال 230 لو توتال اللي شفنا. ندخل اسم يعني كارت فيزا او كارت دو كريدي. الناس اللي مولفين تيديروا البايمون سور انترنيت راه غادي يعرفوا هاد القضية هادي. مي ضروري خص يكون لا دوطاسيون او بيان كارت انترناسيونال اللي تقدر تخلص بها. تخلص وتكليكي على سابميت بايمنت. من بعد ما كتكون كملتي البايمون تيوصلك ان ايميل من بعد واحد ربع ساعة ثلث ساعة. الميل ديالك تيقول لك راه nous avons reçu votre demande، وتيعاود يشرح لك فيها شنو هما لي زيتاب اللي خاصك دير. حنا ديجا دوك لي زيتاب رانا درناهم. لي دوكيمون ديالنا ولا الملف ديالنا راه بيان النقاط لي غولفي دو نوط والشواهد ديالنا راه درناهم في جوات البرا في لونفلوب وسديناه وساليناه. ولا مشيتي للكونط ديالك سيغ واس اللي كرينا في الاول اللي وريتكم كيفاش تكريو، كتلقاو فيه بانه واس كتسنى يوصلوها لي دوكيمون ديالك. ديك الساعه انت تشد هذاك النيميرو كي قلنا تتلصقو فوق لونفلوب ديالك وكتديه ترسلو مع شي بريد سريع. من الافضل باش يوصل لك دغيا ويوصل في الوقت، وتتبقى متبع نتايا غتيعطيوك ان نيميرو
ديالو، كتبقى تدخل لو سيت ديال الشركة ديال البريد السريع، وكيبقى يقول لك ها هو فين الحق، ها هو فين الحق، ها هو فين الحق، حتى تيلحق. اون فوا تيلحق واس غادا تقول لك راه نو زافون غوستي فو دوكيمون، يعني راه توصلنا بالوثائق ديالك، حنا تندرسو فيهم. واحد الوقيته تيتبدل في الكونت ديالك الا كانوا الوثائق هما هادوك، هادشي مزيان كيتفقنا وكيوريتكم، تيقول لك الوثائق راه وصلنا كاملين، حنا راه غادي نصيفطوا لك الرابور ديالنا في لا دات اكس. عموما تتكون ان موا ولا شهر وشي شويه من وراء لونفوا ديال من بعد الوصول ديال لي دوكيومون ديالك لعندهم. وهادشي اللي كاين الاخوه، نتمنى انكم استفدتوا شي حاجه. ما تبخلوش علينا بلي لايك ديالكم وتسجلوا معنا في القناه باش يوصلكم اي جديد. ولا عندكم شي اسئله اخرى مرحبا بها، كتبوها لنا في لي كومونتير ورانا نجاوبوا عليها باذن الله قدر المستطاع.